والله الخسارة توجع برشا، مش شويه، خاطر هذا تعب نتاع عامين كاملين. نعرف ماناش يعني برشا concernés بالبطوله، لكن الفريق نتاعي نشوفه انا في ثوب نتاع بطل، يعني من اول عام يترين نتاع بالنسبة لي نشوفه بطل، منين بدينا لوين وصلنا لوين نجموا نمشيو، فهمت؟ هذاك علاش ممكن الخسارة قلقتني شويه. كنت نجم نخسر بطبيعتي، après tout حتى حد ما يشك في النادي الصفاقسي ولا باش يشك في مثلا في الاتحاد النسائي بقرطاج، هذوما ما يشكش فيهم. mais انا نشوف في البنايات اللي عندي صغار، يعني تشوف ال moyenne d'âge نتاعهم يعني 22 ans، 23 ans، يعني يمشيو ويقدموا، يعطيهم الصحه، برافو ليهم، ما نشكرهم كان اللي هما. فما des moments forts عرفنا كيفاش نستغلوهم، les moments faibles ما عرفناش كيفاش نرجعوا. هذاك هو نحاولوا نسيب باش نخدموا عليه. وأكريت شوية الاجنبية عندها 3 ايام من اللي جات، مازالت فما l'intégration نتاع الاجنبية. اليوم مش نقول انا اخطاء نتاع arbitre ولا اخطاء نتاعي انا ولا اخطاء نتاع التحكيم، كانت تنجم ترجع تلعب، فهمت؟ يقول لي ما تكملش بها الماتش، هنا نقطة استفهام، مانيش راه مش بشك في l'arbitre. هي نفهم المسألة، شوف الوضعية اللي وصلنا واللي قلناها احنا في المباشر وقت النقل، انه اللعبة خرجت في ال set الثانية مصابه. صحيح. رجعت لل set الثالثه، فبنك بدلاء النادي الصفاقسي احتج على تواجد اللاعبه الاجنبيه، اعتبرها faute de position، كان نظام صلاح، على اعتبار اللعبة معناها خرجت مصابه. هو القانون، اي هو القانون. اغزر، انا عملت التغييرات نتاعي سته، لكن ضربتني جوز، شو لي un changement exceptionnel، خاطر انا عملتهم الستة نتاعي. mais انا كنت باش تاقف ال set هذيك، نشوف اللعبة نتاعي نخسرها ال set، وال set اللي بعد نرجع لل joueuses نتاعي. انا مراني انا والمسير اللي بجنبي الكل، جاني ال deuxième arbitre قال لي وين ال joueuse اللي خرجت؟ خليها ترجع. قلت له اخي فما تنقيح قانون باش نرجع ال joueur؟ قال لي عندك الحق ترجع، donc رجعت انا. هنا الاشكال وين؟ من بعد انا كي نجي باش رجعت ال joueuse نتاعي للاجنبي يقول لي ما عندكش حق. هنا الاشكال وين؟ انت طلبت مني باش نرجع، انا ما كنتش نرجع. انت تجي قل انت عندك القوانين الجدد، شنو اللي خرج شنو اللي ما خرجش، فهمت؟ ولو اني ما انا قلت لك ما نلوموش، فهمت؟ انا كنت نجم تقف اللعبة في 22 22 23 23، كنت نخسر هكا. فما نقطة تكرر، السيناريو تكرر، ان الافريقي يدخل يعني كل شوط متقدم، ياخذ الاسبقيه 3-0 في مناسبتين، 3-1 في مناسبة وحيده، ثم l'écart يتوسع ل7 نقاط، ويرجع النادي الصفاقسي وين الشوط لصالحه. النقطة هذه كيفاش نجم تفسرها لي سي رشيد؟ والله النقطة هذيك هي ممكن اللي خدمنا عليها برشا، mais ديما نقول انا البنات نحاول j'essaie باش ندخلهم يعني motivées. كي نحكي على motivation، ماذا بيا motivation durant تكمل لاخر المقابله. c'est vrai، نحن اللي باش يخليني نكمل l'avantage نتاعي هما فما des joueurs، des joueuses اللي هما piliers نتاع l'équipe، اللي نتاع خبره. l'équipe نتاعي كلها قلت لك صغيره، l'âge نتاعها 24 maximum sur terrain. اليوم sur terrain عندي اكبر واحد فيه 24 سنه، فهمت؟ à part ممكن العمدوني يعني احتياطيه، mais كلهم فوقهم ال 24. هنا الجوارات تاع الخبرة اللي تكسرك وتعاود ترجعك. البنات قعدوا لاخر الوقت نتاعنا motivées، يحبوا يلعبوا، يعطيهم صح. ال set الاولى، الثانيه، الثالثه، ممكن les blessures نتاع الاجنبية قلقهم شويه، لكن هذا ما خلاش ربحوا ال set اللي بعدها. من بعد ممكن شوية ال choc psychique اللي ما نجمناش نطولوا مع النسق نتاع النادي الصفاقسي. ما نعاود نقول مبروك عليه هو، فهمت؟ وحظ اوفر لنا احنا، وان شاء الله ال retour باش نربحوا.